ايه ده؟ طرحة حلوة أوي. نوعها يا خليل؟ ألماني. ألماني؟ اه. ولف ألماني. بس عد. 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 بس. نام يلا. بس. بس ما تقبشيش فيا بقى. بس عد. بس ما تشخش مكان على الراجل. تمام. وطلباتك فيها ايه يا خليل؟ بس اطلقها ما تجيش جنب اي حد نهائي خالص مستحيل. امال هبت عليا ليه اول ما دخلت عشان كده؟ غريب انت طالع ورايا. بس طب وافرض ان انت مش معايا؟ مش معاك مش تيجي جنبي يا راجل. اه والله يعني الهبه دي خوف بس تخوف. تخوفك. بس ايه ده؟ ايه ده؟ بس هتفلت من ايدك. بس كان هتفلت والله. بس الجنزير لف على صوبك. ايوه ما انا بقول لك وساعتها وربك ما هتلحقني. ايوه طب والطلبات فيها ايه يا برنس؟ على حسب بقى ما اعرفش. انت طلباتك فيها ايه؟ بس بقى يا بنت العرس عمال تلف بالجنزير. بس بقى بس اقعد نام يلا نام نام بس. طلبات فيها يا برنس دي؟ داخلة على حي. داخلة على حي. دي عندها عمرها 7 شهور؟ 7 شهور. يا راجل. اه والله. ايه ده؟ ايه ده؟ بس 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 ايه ده؟ ايه ده؟ طب والطلبات يا برنس؟ طلباتك انت في ايه مالك؟ طلباتك في ايه؟ يعني اشتري قول. مفيش حاجه اسمها اشتري قول. انا بقول انا عايز في الحاجه بتاعتي دي قد كده. يعني ما جابلهاش 2500؟ لا يا معلش خلينا. انت بتقول 7 شهور؟ اه 7 شهور والله. يعني اخرها اخرها بقى اخرها اخرها. طب ما تخلص الفيديو. طيب لا لا اقول لي اخرها ايه. انا ما عارف اقول لك اصلا. لا قول اخرها عادي. هات بس خرقه كده ونخش عليها بيها بعصايه باي حاجه. شوف هتعمل ايه فيه. والذكر برضه لو عايز تتفرج على الشرف برضه اتفرج عليه. ما هو الذكر ما هو لازم اتفرج على الذكر. يعني لو قلنا 2000 ماشي؟ مش بعيده. لا حلو. ما انا هقول لك ليه برضه 2000 ليه. ايه ده؟ بس عد عد بس بس